السلام عليكم. دوك انا راح نكملوا لا فاسكولاريزاسيون فينوز. بون لازم تكونسونطريو شويه معايا باش تفهموا بيان. دونك اول عفسه راح نبدا بها نبدا بلي زوريجين ابخي نشوفوا شنو هما الفرق ما بين لي سينوس اي لي فين الاخرين. دونك اول عفسه راح نشوفوا وين يبدا وين يجوا لي نير لي فين باردون وين يروحوا يعني. دونك هاي ليك لا فين كاف inférieure pardon, la veine cave supérieure, pardon. هنايا يكون عندها les deux troncs brachiocéphaliques. Donc ماشي كيما تاع les artères, d'accord. هنايا عندنا deux troncs brachiobasilaires. راح يعطيونا هنايا l'artère pardon, la veine subclavière et عندنا l'artère jugulaire commune. Bon, l'artère jugulaire commune تانيك presque كيما الاخرى حتعطينا deux. تعطينا l'artère l'artère jugulaire, pardon, l'artère هنا واش يبان مقسمينو. دونك هاي ليك l'artère jugulaire externe et l'artère jugulaire interne, le voilà. les veines qui يتلاقاو باش يروحوا لا فين كاف, داكور. المهم نبداو هكذا باش من بعد كي نكونوا الفوق tout va bien. Bon, les sinus c'est des collecteurs terminaux. Donc les voilà. ومنهم اللي يجونا دي فان صغيرين هكذا وحد اخرين. دونك ولا لي فان صغار هما يروحوا لي سينوس ولي سينوس كامل يتلاقاو لا فين جوغولار انترن ويروحوا حتى لا كاف سوبيريور. بسم الله نبداو بلو سينوس الاولاني كامل اللي هو لو سينوس سوبيريور. لو فوالا لو سينوس سوبيريور كيما راكم تشوفوا راه حتى لهنايا فوالا من الطرف للطرف يجي تحت اللملمه. و كون تشوفوا في لو فرونتال لوس فرونتال لوس باريتال راح تلقاو باللي خالين اون تراس هكذا ولا عندهم اون كريت هكذا اللي يجوز فيها هاد لو سينوس. ومن بعد عندنا لو سينوس ترانسفيرس. دونك لو سينوس ساجيتال عندنا واحد. من بعد لي سينوس ترانسفيرس عندنا زوج. دونك واحد من نعطيوهم لي سينوس ترانسفيرس ولا لي سينوس لاتيرو وهما اللي برسك راح يربطونا ما بين بزاف صوالح. et عندنا لو فوالا لو سينوس اوكسيبيتال. دونك شوفوا في لا بارتي من تحت كامل. دونك يجوز على بالنا بلي هنايا bon je vous ai dit que هنايا لو سباريتال راح يهبط حتى لهاد لا بارتي. دونك يجي هكا كرو. دونك من هذيك اليوم يعني في لا بارتي انترن ديالو راح يجوز هذاك لو سينوس اوكسيبيتال بوستيريور. فوالا ومن بعد عندنا قلنا لي سينوس ترانسفيرس واش راح يمدلنا راح ينقسم برسك الى زوج. عندك لو سينوس سيغمويد اللي رايح من تحت لو سينوس سيغمويد et عندنا لو سينوس لو سينوس بيترو سوبيريور. لو سينوس بيترو سوبيريور. بيترو علاش بيترو كون تشوفوا تانيك قلنا باللي بيترو سي في لا بارتي ديال التمبورال وهنا يجي لو ستمبورال. فوالا عندنا اوسي لو سينوس بيترو انفيريور هذايا. ومن بعد راح يتلاقاو كما كنتو تشوفوا هنايا راح يتلاقاو وراح يمدوا لنا لو سينوس كافيرنو. لي سينوس كافيرنو عندنا لي دو كوتي امنا ولا تشوفوا لي سينوس كافيرنو وين هضرنا عليهم. لي سينوس كافيرنو هضرنا عليه كي قلت لكم في لارتير كاروتيد انترن في لا بارتي الاولانيه تاعو حيجوز داخل هذاك الكانال ومن بعد هذيك راح يجوز تحت لو سينوس كافيرنو. شوفوا تبعوا معايا هاوليك واش ما راهو جاي من تحت لا بارتي ديالو فهذا ما كان يعني. دونك عندنا هامليك لان دو باك هذوك لي سينوس كافيرنو ما بيناتهم كاين ان سينوس انتركافيرنو كما كنتو تشوفوا هذا انتيريور اي لو بوستيريور. فوالا لو بوستيريور هذا هو اللي حيربط ما بين هادو لي دو. وعندنا باردون ما بيش علاش ما كاش وحده. دونك هذا سي لو بلكسوس بازيلار نو سي لو سينوس بازيلار عندك يلصق مع الاخرين. فوالا j'ai essayé de changer le schéma باش يبان لكم bien parce que كاين des sinus مازال ما هضرناش عليهم. bon نعاودو à peu près. donc le sinus sagittal supérieur هاوليك et le sinus sagittal inférieur هاوليك. donc le voilà
دونك هو راح ينقسم واش لا بارتي. دونك اصبروا شويه معايا باش تفهموا. دونك هاد لا بارتي هي مقسمه شغل كتشوفوا شغل ثلاثه. هذيك لا بارتي واش نعيطوا لها لو كونفلوون دي سيرفيس، شغل يجي مع لي سيرفيس ولا كيما يسموها لو توركولار، ما بعرفش كيفاش تنطق بون لو توركولار هذايا. ومن بعد هذيك منها راح يعطينا لي دو سينوس ترانسفيرس لي شفتوهم قبيله. لي دو سينوس ترانسفيرس معك في هاد لا بارتي راح يمدوا لي سينوس لاتيرو ولا لي سينوس لاتيرو باردون لي سينوس لاتيرو هما لي سينوس ترانسفيرس باردون. دونك هادوما كامل هما لي سينوس لاتيرو. فوالا دونك عندنا هذاك اللي رايح لفوقه. attendez. Donc le sinus droit, donc c'est à peu près c'est un sinus droit. Sinus droit, qui va diviser en deux. Donc la première, le sinus sagittal inférieur, ou deuxième, donc هادوما زوج نبدلو. دونك هادوما زوج حاجات جايين هكذا. هادوك نعيطوا لهم هادوك سون دي فين. مي هاد لا بارتي دونك هاد لا بارتي كنا مربوطه بيناتهم هذيك سي لامبول دو غاليان. دونك لامبول دو غاليان يعطينا دي فين سيريبرال. ابري اون فا لي فوار. المهم نعاودو نولو لو سينوس لاتيرال ديالنا. لو سينوس لاتيرال ديالنا هدايا يعطينا هدايا كيما قلت لكم لي سينوس les sinus pétro inférieur راح يجي ثاني un autre sinus pétro supérieur الاخر inférieur ويتلاقاو يعطونا لي sinus caverneux. دروك راح نديرو لي فين لي هما اللي الدم لي sinus لا فين جوغولار. داكور اول حاجه نبداو بها سي لي فين. عندنا لي فين سوبرفيسيال يعني يبانو من الفوق وبروفون راح يبانو من الجهه الداخلانيه. بون لي فين سوبرفيسيال عندنا les veines ascendants. Donc les veines ascendants donc هادو طالعين كامل باسكو راهي الفوق على سينوس ساجيتال. قلنا لو تراجي يكون يعني لي سيلول لا سينوس. اوكي دونك هادوك سي لي فين ascendants. لي فين ascendants يروحوا لا سينوس ساجيتال سوبيريور. وعندنا لي فين ديسوندون اللي يروحوا دونك هادوما لي فين ديسوندون اللي يروحوا لا سينوس ترانسفيرس. دونك هذا لو سينوس ترانسفيرس وليتكم قبيله. Et عندنا les veines salviennes superficielles. donc هما يجوا من la veine. donc هذه c'est la veine salvienne superficielle. ابا نقول قلنا العفايس ما نبقاوش نعاودوهم. donc هادوما يروحوا من الجهه اللي من اللور اي يتلاقاو مع لو سينوس كافيرنو. داكو يتلاقاو مع لو سينوس كافيرنو. وعندنا aussi عندك les veines anastomotiques. علاش يعطونهم اناستوموتيك باسكو شغل راح يديروا اون اناستوموز تاع دو سينوس ولا دو فين. المهم هادوك راح يديروا ما بين لا فين سوبر لا فين سيلفيان سوبرفيسيال ومع لو ساجيتا بون لو سينوس ساجيتا سوبرفيسيال. دونك هادوك اللي يكونوا هادو هما يربطوا هادو سي لي فين اناستوموتيك ولا كيما يعطوهم لي فين دو ترولار. واللي يكونوا يديروا لا ريلاسيون انتر les veines donc on la veine salvienne superficielle ou le sinus transverse. donc le sinus transverse هادوما دونك المهم هادوما يكونوا ما بيناتهم. هادو نعيطوا لهم les veines anastomotiques de l'abbé. d'accord donc شفاو لا بارتي الفوقانيه ترولار لا بارتي التحتانيه لي l'abbé. voilà pour la face externe. pour la face interne principalement عندك les veines ascendantes ثاني كيروحوا للسينوس sagittal supérieur et les descendants راح يتقسموا ما بين le sinus transverse et le sinus caverneux وثاني حتى le pétro supérieur. donc هادو نروحوا les veines profondes. bon pour les veines profondes je sais pas ما لقيتش لكمش un schéma اللي نقدر نكسبليكيهم فيه. دونك عارفوا بلي كاين لي فين دو غالان. دونك عارفوا ديك اللي هضرنا عليه هو ولامبول هذيك دي غالان. دونك يروحوا من تم يخرجوا من تم وهذا مكان. وثاني كيروحوا كامل لو سينوس دروا ويكملوا طريقهم. اي حاجه واحده اخرى ثاني كاينه سي لي فين دو لا باز اللي يشكلوا لنا لو بوليغون دو ترولار اللي حنشوفوه tout de suite. donc voilà le polygone de Troller. c'est la dernière partie la vascularisation.
très facile كيما الاخر ولا الميم بلاصه تاعي كيخممنا بلي لي فان لي زختار presque يمشوا كيف على بارتي في لا باز même les éléments presque كيف donc عندنا ici c'est les veines cérébrales antérieures donc le milieu de les veines cérébrales antérieures donc كامل كي يتلموا يسينوش يعطونا دي فان هادوما واحد اخرين bon عندنا aussi هنايا la veine communicante antérieure راح communiquer par les deux parce كيف من بعد هنا راح يعطونا les veines basilaires les veines basilaires des deux côtés les veines basilaires ils sont communiqués entre eux par la veine communicante postérieure et la partie التحتانية عندنا هايليك l'ampoule de Galran اللي شفناها مقبلة قلت لكم هي تانيك اللي من الفوق راح تعطينا باردون لو سينوس ساجيتال انفيريور قلت لكم راح تعطينا حاجه واحده اخرى زوج حاجات واحده اخرين دونك هادوك بين هادوك الزوج حاجات راح يعطونا هادوما لي فين